السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 13 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنتعرف على الدالة الشرطية if. إذا حدث كذا افعل كذا. فهيا بنا. دالة if هي الدالة الشرطية، والتي نستخدمها عندما نريد أن نحقق أمر ما أو نفعل شيء ما عند حدوث شرط ما أو تحقق شرط ما. وتأخذ دالة if في أكثر من شكل، يمكن كتابتها في سطر واحد وممكن كتابتها على شكل بلوك. فمثلا على سبيل المثال هذه أول طريقة لكتابة if، أن نكتب if ثم نترك فراغ ثم نضع شرط، ثم نترك فراغ ثم نكتب then. if أي إذا، ثم الشرط أي إذا حدث هذا الشرط، then إذن فراغ نفذ كذا، نكتب أمر من الأوامر أو شيء يتم تنفيذه. من الممكن أن نكمل ونكتب في نفس السطر نترك فراغ ثم else، ما خلاف ذلك أي إذا لم يتحقق ثم فراغ افعل كذا، بمعنى أنه سيكون if ثم then. هذا أول شكل. إذا كانت قيمة A3 تساوي 10 ماذا يفعل؟ إذن قم بإرسال رسالة لقد فزنا، بكل بساطة. وممكن أن نكمل ونكتبها بهذا الشكل if إذا كان قيمة الخلية A3 تساوي 10 إذن أرسل رسالة لقد فزنا، وما خلاف ذلك else، يعني إذا لم تكن تساوي 10 ماذا يفعل؟ ارسل رسالة لقد هزمنا. إذن هو سيرى هذا الشرط، إذا تحقق هذا الشرط سوف ينفذ ما بعد كلمة then، وإذا لم يتحقق هذا الشرط سينفذ ما بعد كلمة else. وهذه الطريقة الوحيدة التي نكتب فيها if then أو if then else في سطر واحد. إذا كان الشرط، إذا تحقق الشرط أريد أن أفعل شيء واحد فقط، أو إذا لم يتحقق أفعل شيء واحد فقط. أما إذا كان الشرط، إذا تحقق الشرط أريد أن أفعل أكثر من أمر أو أكثر من شيء، فلا يصح كتابتها ولا يمكن كتابتها في سطر واحد، ولكن تكتب على شكل بلوك يبدأ بإف then وينتهي بإند إف، يبدأ بإف then وينتهي بإند إف. وشكل البلوك يوجد عندنا 3 أشكال. الشكل الأول if ثم الشرط ثم then في السطر الأول، ثم بعد ذلك في الأسطر التي بعد ذلك يتم كتابة كل ما ترغب في أن يتم تنفيذه، ثم في النهاية اغلق الإف بإند إف. هل يمكن هنا أن أكتب تنفيذ أمر واحد فقط في هذه الحالة؟ نعم يمكن كتابة هذا الشكل سطر واحد في شكل بلوك، ولكن ليس العكس. مثال if إذا كانت قيمة الخلية A3 بتساوي 10 إذن ماذا يفعل؟ أرسل رسالة لقد فزنا، ثم اجعل النطاق من أول B4 إلى B8 اللون الداخلي له يساوي بنت end if. يبقى ينفذ هذا الكلام إذا تحقق هذا الشرط. طب وإذا لم يتحقق هذا الشرط لن يفعل شيء، لن يفعل شيء. يقوم بعمل تشيك أو اختبار لهذا الشرط، إذا تحقق سينفذ هذه الأسطر حتى الإند إف، إذا لم يتحقق فلن ينفذ شيء، سيقوم بتنفيذ الأسطر بعد إف then، أي شيء مكتوب بعد إف then سيذهب إليه ولن ينفذ هذا. هذا هو الشكل الأول من أشكال البلوك. الشكل الثاني أن نكتب if ثم نكتب الشرط ثم then، ثم أقوم بكتابة مجموعة من الأوامر تتحقق عند تنفيذ هذا الشرط أو تحقيق هذا الشرط. else ما خلاف ذلك، أي إذا لم يتحقق هذا الشرط نفذ مجموعة من الأسطر يتم كتابتها هنا
سيتم تنفيذها في حالة عدم تحقيق هذا الشرط، ثم ننهي البلوك بإند إف كما تعودنا. مثال إف إذا كانت قيمة ال A3 بتساوي 10 إذا أرسل رسالة لقد فزنا واجعل النطاق باللون البينك. إلس أي ما خلاف ذلك، أي إذا لم تكن قيمة ال A3 بتساوي 10 أرسل رسالة لقد هزمنا واجعل النطاق من B4 إلى B8 لونه رصاصي. إذا سينفذ هذا في حالة عدم تحقق هذا الشرط، ينفذ هذا في حالة تحقق الشرط، لن ينفذ الاثنين معا أبدا في أي حالة من الأحوال. عندنا شكل أخير if إذا، ونضع الشرط then نضع ما يمكن أن ينفذ إذا تحقق هذا الشرط else if، وهي كلمة واحدة ليس بين الelse والif فراغ. else if شرط آخر then إذا حقق هذا الأمر. إذا هنا أمر داخل أمر. مثال if إذا كان قيمة ال A3 أصغر من 10 إذا أرسل رسالة أنت صغير جدا. else ما خلاف ذلك إذا كان، وما خلاف ذلك وكان، يعني إذا لم تكن أصغر من 10 إذا انظر إلى الشرط هذا. إذا كانت قيمة ال B6 أكبر من 120 then أرسل رسالة يجب أن تقلل وزنك. هيا بنا نذهب لتنفيذ مثل هذه الأوامر. في البرنامج السابق الذي كنا قد بدأنا به كنا نقوم بإدخال البيانات في هذه الشاشة. الآن أريد أن أتحقق من أن ما تم إدخاله في الريفرنس نمبر رقم الوثيقة هو رقم فقط لا يوجد فيه أحرف، وأريد أن أتأكد أن ما تم إدخاله في الإيشو ديت في تاريخ الإنشاء هو تاريخ وليست أي كتابة أخرى. يبقى أريد أن أتحقق من هذا ومن ذاك. لنرى هذا الكود. if is numeric يرى إذا كان ما بداخل القوسين إذا كانت قيمة رقمية سيكون قيمة is numeric بtrue صحيح، وإذا كانت غير رقمية سيعطي false. is date هي دالة أخرى تتحقق من أن ما بين القوسين هو تاريخ. اليوم سوف أستخدم هاتين الدالتين. الدالتين is numeric للتحقق من القيمة المدخلة رقمية أو لا، وis date للتحقق من القيمة المدخلة تاريخ أم لا. فقلنا if إذا كان إيه هو الشرط؟ هذا هو الشرط قبل then، هذا هو الشرط. if إذا كان، ثم وضعت دالة is numeric وافتح قوسين worksheet form range E7 value. إذا تحقق ما بين قوسين أريد أن أرى قيمة ال E7 في النموذج فورم أو في ورقة العمل فورم، هل هي نيوميريك؟ إذا كانت النتيجة فولس يعني ليست رقمية، يبقى الشرط إذا كان ما بداخل ال E7 ليس رقميا يعني يساوي فولس، إذن ماذا يفعل؟ أرسل رسالة مسج بوكس رقم الوثيقة غير مطابق للمواصفات برجاء إعادة الإدخال. ثم exit sub أمر للخروج من السب روتين. إذا لن يكمل بعد exit sub نهائيا. أي exit sub تراها معناها أنك أخرجت البرنامج أو أوقفت البرنامج، خرج من الكود. إذا هو سيقوم بالتحقق من أن المدخلات أو المدخل في الإي 7 إذا كان يساوي فولس ليس رقميا، ماذا يفعل؟ يعطي هذه الرسالة ثم يخرج. الخطوة التي بعد ذلك إذا كان isDate E13 value بتساوي false، يعني إذا كانت قيمة ال E13 ليست تاريخ، إذا أرسل رسالة التاريخ غير صحيح وأخرج. قمت هنا بإدخال قيم وليست رقمية، وأريد أن أتحقق من هذا الشرط. سأنفذ. أعطاني رسالة رقم الوثيقة غير مطابق للمواصفات برجاء إعادة الإدخال، وخرج. لم يذهب للسطر الذي فيه التحقق من الديت، انتهى.
عندما وجد أن الرقم غير سليم خرج ولم يكمل. طب سأعطي هنا رقما. الشرط ذهب إلى end if، معناها أن هذا الشرط لم يتحقق، لأنه لو تحقق كان وقف على هذا السطر ثم هذا السطر. إذا هو عمل اختبارا للإي 7 ووجد أنه فعلا رقم فتركه وذهب إلى end if ثم أكمل السطر اللي بعده. الآن سيتحقق من الإي 13. هل إي 13 تاريخ؟ لا، هو ليس تاريخ، لأن 33 خطأ، هو ليس تاريخ، فعلا فولس، فعلا طلع فولس. سينفذ ما بعد الإف وهي رسالة التحذير. فعل أخرج رسالة التحذير. أوكي، ثم ذهب إلى هذا السطر أنهى البرنامج. إذا وضعت هذه 3 أي تاريخ صحيح وجئنا لننفذ وأيضا بإف 8 سيذهب إلى end if. هذا الشرط ذهب إلى end if، لا هذا تحقق ولا هذا تحقق، كلاهما سليم فخرج ولم يعطي أي رسالة. في هذا الكود قمنا بطريقة أخرى في التفكير. dim A as integer dim B as integer. عرفنا متغيرين A و B، ثم قلنا في سطر واحد if is numeric E7 value تساوي false، يعني إذا كانت E7 ليست رقمية إذا ضع قيمة ال A ب1، وإذا كانت الديت ال E13 ليست تاريخ ضع قيمة المتغير B يساوي 1. إذا A و B سيساوي 1 إذا كان التاريخ خطأ B ستكون ب1، وإذا كانت الرقم خطأ ستكون ال A ب1. لماذا فعلنا ذلك؟ لأنني أريد أن أقوم بالتالي. إذا كانت ال A وال B، ال A بتساوي 1 وال B بتساوي 1، يعني كلاهما فيهما مشكلة، إذا أخرج رسالة رقم الوثيقة والتاريخ بهما خطأ برجاء إعادة الإدخال، ثم أخرج exit sub. else أي إذا لم يكن ال A1 وال B1 مع بعض فيهم خطأ قم باختبار ال A بتساوي 1 فقط. إذا كانت ال A بتساوي 1 إذا أظهر رسالة رقم الوثيقة غير مطابق للمواصفات برجاء إعادة الإدخال ثم يخرج. إذا لم تكن ال A بتساوي 1 سوف يذهب للسطر اللي بعد ذلك. else إذا كانت ال B بتساوي 1 إذا التاريخ غير صحيح برجاء إعادة الإدخال ثم يخرج. إذا في هذه الحالة إذا وجد أن الاثنين فيهما خطأ سيقف هنا وينفذ هذا ويخرج. إذا وجد أن ال A فقط أخذت 1 عندما كان الرقم خطأ سيذهب إلى هنا وينفذ ويخرج. أما إذا كانت ال B بتساوي 1 أي حالة أن التاريخ خطأ فقط فسيذهب إلى هنا ويعطي هذه الرسالة ويخرج. لنغير التاريخ والرقم كلاهما يصبح خطأ ونرى ما هي النتيجة. رقم الوثيقة والتاريخ بهما خطأ برجاء إعادة الإدخال. لنتعامل ب F8. إذا كانت E7 نيوميريك غير صحيحة A بتساوي 1 لنرى قيمة ال A ب1. السطر الذي بعده ال B ب1 لأن كلاهما خطأ. ثم يأتي هنا الإلحاق من الشرط. هل الاثنان قيمتهما ب1؟ نعم، وبالفعل ذهب إلى هذه الرسالة نفذ الرسالة ثم خرج. سوف أجعل الرقم صحيح رقمي فقط والمشكلة عندي في التاريخ وننفذ ب F8. في أول سطر ال A ب0، قيمة ال A ب0 أي أن الشرط لم يتحقق، يعني الرقم سليم. طيب ال B ب1 إذا ال B فيه خلل. هنا هل ال A وال B كلاهما يساوي 1؟ لا، فذهب إلى else if التي بعدها. هل ال A بتساوي 1؟ لا، فذهب إلى else التي بعدها. هل ال B بتساوي 1؟ نعم، إذا نفذ ما بها. التاريخ غير صحيح، وأعطى رسالة التاريخ غير صحيح ثم خرج.
ماذا لو جعلت التاريخ سليم والرقم خطأ؟ ننفذ. هنا ال A ب1 لأن الرقم فيه خطأ. هنا ال B ب0 لأن التاريخ سليم. هل تحقق هذا؟ لا. هل A ب1؟ نعم، يعطي رقم وثيقة غير مطابق للصفات ثم يخرج. وهكذا عن طريق الإف استطعنا أن نرصد ما يقوم المستخدم بإدخاله في رقم الوثيقة وفي تاريخ الوثيقة، ثم إذا كان خطأ في الإدخال نقوم بإرسال رسالة له تبعا لنوع الخطأ الموجود. أرجو أن تكون هذه الأمثلة قد وضحت كيفية استخدام دالة الإف. وبهذا نصل إلى نهاية حلقة اليوم. إن شاء الله في الحلقة القادمة بإذن الله سوف نأخذ أمرا جديدا وهو فور نيكست، وهي لوب أو دوارة. نراكم على بركة الله.